هذا تربى عندي، شوف العمر شحال تاعو، شوف واش قبلت الاستحسان تاعو. اللي كان صغير يحب يدير sport، يجي لي خالي لا نحب ال sport هذا دخلني بالعقل. من بعد ما علي دخلنا الحمد لله، شغل صاب روحو صاب روحو، رانا ندعمو فيه غير بالعقل، معاه مانو معاه تما خوالو جدو معاه كاع يبوسيوه. شوف البداية تاعو في ال boxe، هو دخل يدير الكيك بوكسينغ، خدم واحد 3 mois، خدم واحد 3 mois ولا 2 mois، ومن بعد شاف les athlètes تاع boxe كيفاش يونطرينيو، حب يدير ال boxe. كيجي خالي نحب ندير sport، واش من sport راك حاب؟ دخل يدير، كان من الاول يدير boxe thaï، من بعد اللي يقول لي لا لا boxe thaï لا لا خالي حبيت نبدل sport. قلت له لا، قال لي نحب ال boxe، انا ما نحبش boxe thaï، بدلناه. boxe ملي كنت صغير نحبه بزاف، درت déjà قبلها boxe thaï هنايا، ما ماشي كيما ال boxe. déjà انا ناقص في رجلي، ما نعرفش نضرب بزاف، ما نعرفش نضرب برجلي، خاطيني. boxe نعرف نضرب بيديا ونعرف ميتريزيه مليح. بدا يونطريني، بديت نشوف عنده des qualités ملاح. فاش les absences ما كاش، toujours présent à l'entraînement، les mouvements اللي تعطيهم اللي يديرهم، il est pressé de les faire. C'est pas يتمتم il va les faire، il est pressé de les faire. Donc j'ai vu بلي هذا، قلت il peut aller loin، parce que la base تاع la boxe، la base تاعها واعرة شوية. تعطوا la position de garde يقعد فيها، part en avant، en arrière، latéral gauche، latéral droite، يسكيفي ويمشي، tout ça elle est un peu fatigante. هو non، malgré que يعيا فيها بصح il est là، il est présent.